السلام الاخوان، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم زكريا cycliste، مرحبا. بالنسبة للناس اللي تيجيو للبلاصه القديمة وتيسولوا علينا ما تلقاوناش، حنا راه تحولنا لواحد المحل اخر ان شاء الله، راه شي 4 شهور هادي، وباقيين الدراري دوكا بزاف تاع ال clients باقي تيجيو عندنا البلاصة القديمه. بالنسبة لل localisation تاع المحل الجديد، باش تكونوا عارفين، ها هو المسجد، هو الباب تاع المسجد راه هو شفتوه. حنا كاينين في الدريبه en face مع الباب ديال المسجد، هو هذا كان المحل ديالنا، هو هذا. جا داخل واحد شوية في واحد الزنقه، ولكن ماشي مشكل، راه بنادم تيسول تيوصل وصافي. جيو عندنا، مرحبا بكم. وكاين اثمنه في المتناول، في السلعه، في كلشي. كاين سلعه originale. بالنسبة للبنوات، كاين عندنا السلعة في البنوات، كاين عندنا CSC، كاين كيندا، كاين مازادا. بالنسبة للناس اللي عندهم ال piste، عندهم حجر في الطريق، كاين بنوات شايونغ. المهم بنوات العاديين ما كاينش عندنا، داك النوع اللي تينبل من الجناب وتيدير دوك النفيخات ما كاينش عندنا. شوف بنوات تاع الطاليان، هادو فيهم قدام اللور. بالنسبة لل pneu CSC تا هو وكاين فيهم قدام اللور. الزيوت هما شي حاجة زوينه، شي حاجة اللي معروفة وتنخدمو بها، ما فيهاش شي اضرار على الموتور ولا شي حاجه. بالنسبة للسيلندرات، كاين عندنا سكيغو، كاين كايسا، كاربيراتور كاين عندنا في الليفان d'origine. المهم اثمنه غادي تلقاو في المتناول. كاين les freins، كاين l'embrayage عاوتاني تاع ثمانية تقالات، كاين ال culasse، كاين عندنا في الماركة تاع هادي هي ربي هي l'embrayage. vilebrequin كاين عندنا في NKT، كاين في TVR، كاين في standard، والليفان كاينه في فلينغ، كاين ميتي في كربيراتور كاين. المهم كاين بزاف. المهم سلعة d'origine، ما كاينش شي حاجة اللي تركبها وتندم عليها، فهمت؟ سلعة تنشدو حنا السلعة باش نخدمو، ماشي تنبيعو للناس اللي دايزين مع الطريق ولا شي حاجه. انا بعدا كاين في الحانوت هادي تنشد السلعة باش نخدم. كاين كربيراتور، كاين في سكيبو ديال l'emballage تاع المونتاج، كاين في الصانيه. المهم سلعة زوينة فيها، ان شاء الله زورونا. كاين عندنا باتريات عاوتاني، كاين في هاد كومباس، كاين في ايطاليكا، كاين في هاد الماركات، وكاع هادو كاع ماركات مجربين وناضيين. بالنسبة صحاب 96 اللي عندهم groupe صغير، كاين هاد السيلندر تيدخل في ال groupe تاع 96، تا هو زوين في ثمن مناسب. هاد السلعة اللي وريتكم كاع كلها فيها اثمنه مناسبه. كاين عندنا بورشيطات joint تاع كويغطا d'origine تا هما، ركب ونسى، ما تبقاش l'en panne ولا تبقى زعما كاين تيقطر في الزيت وداكشي. ان شاء الله تزورونا، مرحبا بكم، جيو ما يكون غير الخاطر ان شاء الله.